ابوي يروح. حتى هذه؟ لا، هاي مال هنا. ها، هناك بايران. شلون ايش قد صار؟ الو سيد، سيد امير، شلونك مولاي؟ الحمد لله. الو فاضل. اعطيته بس. اقول لك هذا المسج دزك يا ماجد. بدخلي. يلا امن امن. ودخلي. امن سيدنا، امن. ان شاء الله سيد امير يتزوج. امين. ان شاء الله سيد امير يتزوج. امين. والثانية ياخذها ان شاء الله، يسجل العمارة باسمها. امين. انا سجلها باسمها. هو سجلها باسمها. امين. بالعلويه. يسقط عنها كل شيء. امين. وبعدين يقول له روح قصتك expire. امين، expire. هسه هي ضايجه. امين. الله لا يرزق اطفال من عنده جديدة. ما يرزقه. امين. بس يخله بمالاته طلقاته.